اهلا بكم في حلقه جديده. النهارده هتكلم عن ويندوز 11 ومتطلبات ويندوز 11، وهتكلم كمان عن موعد اصدار الويندوز، وهتكلم كمان عن ازاي تسطبه. طبعا هو طريقه تسطيبه زي اي ويندوز عادي، بس تابع معايا للاخر عشان تتفرج على شكل الويندوز في الاخر. وتعالى نتكلم عن متطلبات ويندوز 11. بالنسبه لبيتيوم 32 ده انت هتحتاج معالج احاد النواه 1.2 جيجا هرتز. اما بالنسبه 64 بيتيوم ده انت هتحتاج معالج احاد النواه 1.4 جيجا هرتز. وعندنا بقى الحد الأدنى للرامات 2 جيجا. دقة الشاشة طبعا 768 في 1024. طبعا لما تيجي تحمل الويندوز انت لازم على الأقل يبقى فيه 15 جيجا تمام موجودة في الهارد. طبعا اللي فوق دوت اللي هو للأجهزة الضعيفة. بالنسبة بقى للأجهزة المتوسطة أو العالية، طبعا عندك معالج ثنائي النواة بسرعة 2.5 جيجا هرتز أو أسرع. طبعا هتحتاج 4 رام. دقة الشاشة 1050 في 1680 او اعلى. هيحتاج منك 18 جيجا مساحة لازم يبقى موجود عندك في الهارد. موعد الاصدار ويندوز 11 هيبقى 24/6. وبس ده كده كان المعلومات على السريع كده عنه. تعالى بقى طريقة التسطيب.